السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده معاكم مركز مريم زي ما عودناكم. هنعمل استخدام سكينة تضييق المواسير. الفيديو اللي هو الجزء الثاني ازاي نستخدم سكينة تضييق المواسير. طيب انا النهارده عندي كويل عايز اركب له، هلحم فيه ألمونيا مع نحاس، وزي ما احنا قلنا لكم مش هنلحم، هصنفر كويس زي ما انتم شايفين، وهنستخدم سكينة التضييق ان هي تضيق لي الماسورة على بعضها واحنا هنحط الديفكون ونشوف الدنيا هتعمل ازاي. بصوا يا جماعة، هنبدأ بقى مع بعض. اهون هناخد الديفكون اهو، دي الماسورة اللي هيركب فيها الكابيلاري. هسيب طبعا مسافة كبيرة جدا بين من جوه عشان الديفكون ما يخشش مني، او بالكبس ما يخشش مني، يقوم راح عامل لي ايه، يعمل لي زي سدد في الدايره. واخدين بالكم يا جماعه؟ ادي الديفكون اهو، انا خلطته اهو. طبعا الديفكون احنا هنضطر بقى هنسيبه، واخدين بالكم؟ يعني احنا هنعمل الفيديو بتاعنا وهنسيب اهو يا جماعه اهو. هنجيب بقى دهيا ونحاول على قد ما نقدر. على فكرة أنا ممكن أسيبها كده عادي بارزة أهي. هي الفكرة كلها عشان تبقوا انتوا عارفينه يا جماعة، إن إحنا نربط الماسورتين ببعض. معليك من لحام الديفكون، إحنا دخلنا أهو. هنقوم راح جايبين الماسورة بتاعتنا، السكينة بتاعتنا الرايقة أهي، سكينة تضييق المواسير أهي. وابتدي إن أنا وريني بقى يا باشمهندس شغلك أهو. ادي اللي هاجي من ورا بقى شويه كده اهو اهو، واستخدم ان انا هضيق الماسور اهو. طبعا انا سبت جزء زي ما قلت لكم اهو اهو يا جماعه. ويا رب يا رب ايه تنجح، ونبقى احنا استفدنا وريحنا نفسنا، وهنستخدمها في حاجات كتير جدا جدا جدا، وهقول لكم عليها اول باول ان شاء الله. هيبقى لها جزء تالت كمان ان شاء الله، ان هو ازاي تعمل راجع ألمونيا من غير بردك ما تستخدم لحام. انا كده كده بضيق اهو، ضيقت الماسوره. التصوير واضح معاك يا هندسه؟ عارفين بقى يا جماعه موضوع التضييق دلوقتي على ماده الديفكون، اكيد اكيد هتقوم راح ماسكه معايا. بصوا كده الألمونيا، وهاجي بقى من قدامها من اهو بسنه اهي كمان، وابقى انا عملت ايه، عمليه عصر للديفكون، يروح ايه قافل لي على الليله. طبعا وهنوريكم شغل بقى ايه، شغل اوبشن عالمي، شغل شركات بعد ما نخلص خالص ان شاء الله وتنجح معانا، مش هيبقى باين اي حاجه من الحاجات دي كلها. طبعا دي الفرده اللي هي هتبقى بتاع الماسوره الشعريه او الكابيلاري اهو كده. انا ضيقت الماسوره بزياده، لو انا شديت دي مهما تشد عمرها ما تفك معاك، عمرها ما تفك معاك. ايه رايكم بقى ان انا كده كده عندي المعدن اهو، الماده اهي، بدل ما تبوظ مني اهي، امشيها على اللحام زي ما انتم شايفين اهو. هي تقريبا نشفت باين. ماشي يا جماعه، انا بمشيها اهي على اساس ان هي تنشف، ويبقى انا ايه حافظت على الماسوره بتاعتي. هي نشفت عامه، مش هنعول عليها، وهنسيب الجزء اللي تحت برضك عشان يبقى باين لنا، هنسيبه مش هنتكلم عليه. لسه حاجه بسيطه نحاول نعملها بقى، وايه وامرنا لله اهي.
خلاص يا جماعه، احنا كده كده الماده اللي احنا لحمناها الاولانيه دي ايه خلصت كده. هنيجي بقى على الماسوره التانيه ونعمل لها نحضر لها ايه, واخد بالك معايا. وطبعا زي ما قلنا لكم عملنا بنفس النظريه الاولانيه، وجبنا الماسوره زي ما انتم شايفين اهو وحطينا دي كده. طيب ايه الجديد بقى اللي هتضيفه لي؟ بردك بنفس النظريه، انا حطيت لحام الديفكون اهون، وهبتدي ان انا انتظر اجيب لي سكينه القطعيه اللي هي التضييق مش القطعيه بقى. احنا اتفقنا خلاص ان دي بقت سكينه تضييق، واجي هنا اهو على الماسوره وابتدي ان انا اضيق. التضييق بتاعي ده بقى يا باشمهندس بستخدمه ليه بقى؟ بربط الماسورتين ببعض وفي نفس الوقت بعمل ديفكون قبل التضييق من هنا وقبل التضييق من هنا زي ما انتم شايفين اهو. هي عايزه تيجي واحده بواحده عشان الماسوره طبعا ايه ما تلبش معانا. اهو تحس ان الماسوره لبت. انا كده ضيقت الماسوره اهون من هنا، وهرجع اضيقها تاني من اهو، هرجع اضيقها تاني من هنا اهو. يا جماعه واضح معاك الصوره يا هندسه؟ اهو. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بنسبه كبيره بدعواتكم كده ان شاء الله هتنجح، وهنجربها عملي. وان شاء الله لو جت فرصه لتركيب الكويل ده على جهاز هنركبه وهنشتغل مع بعض وهنتقابل ان شاء الله. ومنتظر بقى تعليقاتكم. طبعا الكويل كان هيتفرط مننا خالص. كده اصبح ان انا عملت ايه؟ ضيقت الماسوره. ارجع بقى اخد الكويل على عدلته. طبعا مش هنغلط بقى الغلطه الاولانيه. انا كنت عايز ايه؟ انا كنت عايز يا جماعه يعني استغل اللي هي الماده دي اللي هو اللي الحمل الاتنين في واحد بان انا ايه اغطي دول. لا هنسيبها بقى المره دي وهنشوف الدنيا ان شاء الله ان شاء الله. طبعا احنا النهارده ايه؟ النهارده الحد 20/2 الساعه 4:30. بكره ان شاء الله ربنا ييسر هنبتدي بقى نشتغل ونكبس ونسقطه في حوض الميه. لكن اللي انا عايز اقوله ان انا كمركز مريم بحاول ان انا اقدم لك معلومه واقدم لك حاجات كتير جديده نستفاد منها كلنا، حاجات كلنا نستفاد منها. سكينه القطعيه قدرت ان انا استخدم منها اكتر من حاجه. ده الجزء التاني ان انا هستخدم اهو. بص يا جماعه شد الماسوره بقى مهما تشد خلاص يا باشا هي ربطت في بعضها، انسى بقى انسى. وطبعا لو جينا نبص هنا هي زي كده اهي، دي بنس التضييق اهي. يعني انت ممكن تستخدمها برضك في حاجات زي كده سلوك السخانات والحاجات دي. وشكرا، وهنوريكم ان شاء الله بالنتيجه بكره في الجزء اللي هو المكمل للفيديو. شكرا.